شو عم تعمل جلال؟ عم جرب اقنعك فرجيك انت قد ايه بعدك بتحبيني. انت واحد مغرور. روح جلال، روح، روح لعند صاحباتك، روح اضحك عليهم، علي انا ما بقى فيك تضحك. ليه عم ترجفي هيك لكن؟ مش لأنك بتحبيني وبتموتي فيي؟ فشرت، فشرت.